السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نديرو واحد 3 اكزرسيس باش نابليكيو هذاك الشيء اللي شفنا. دونك عندنا هاد الكلاسور فيه 3 فوي، كاينه لا فوي 1 لا فوي 2 et لا فوي 3. دونك نبداو بالبروميي اكزرسيس. دونك انا عندي ان طابلو ما فيهش بطبيعه الحال بوردير، ما فيهش ميزون فورم. دونك هنا كاينين لي كيستيون غنحاولوا نجاوبوا على هاد الكيستيون اللي كاينين هنا. Donc, la première question, dans la feuille 1, insérez une ligne avant la ligne 2. Dans la feuille 1, insérez une ligne avant la ligne 2. Donc, la ligne 2 هو هذا، هذا هو la ligne 2. بغينا نزيدو واحد لا لين قبل منه. دونك اشنو غنديرو؟ غنحطو الكيرسور في شي سيلول تتنتمي لا لين 2. دونك اي سيلول تتنتمي لا لين 2 غنحطو فيها الكيرسور وغنمشيو ل انسيري. دونك غنمشيو لانسيري وغنديرو انسيري دي لين، انسيري دي لين. دونك غيزيدني إن لين. دونك هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني، دون لا سيلول سي 2، دونك سيلول سي 2 هي هادي. تابي لو تيتر سويفون بولتان دو نوت. دونك فهاد لا سيلول سي 2 غادي نكتبو بولتان دو نوت. دونك هادي هي سي 2 باش غتعرفوها من خلال زون نو. دونك إلا شفتو زون نو تلقاو مكتوب عندكم سي 2. دونك غنكليكي هنا وغنكتب بولتان bulletin de notes. دونك كتبنا في سي 2 bulletin de notes. السؤال 3، fusionner et centrer le titre entre les cellules B2 et E2. دونك قالك تفيزيوني تسونطري هاد لو تيتر ما بين B2 هاهي B2 وها E2. دونك من هنا حتى لهنا. دونك غنسيليكسيوني هاد لي 4 سيلول من B2 حتى ل E2، غنسيليكسيونيهم ب4 وغنجي لهنا فيزيوني، هنا في هاد البلاصة فيزيوني غنكليك على هاد المثلث وغندير فيزيوني اي سونطري، فيزيوني اي سونطري. سؤال 4، appliquer le style titre au titre bulletin de notes. appliquer le style titre au titre bulletin de notes. دونك غنجيو هنا غنسيليكسيونيو هاد لو تيتر وغنعطيو ان ستيل. الستيل اللي غنعطيو هو تيتر. دونك غنجيو لي ستيل، هما لي ستيل كاين هنا ستيل دو سيلول وغنقلبو على التيتر. دونك انا عندي التيتر تيتر، دونك غنعطيه تيتر، غنكليكي على تيتر. دونك هذا هو ستيل تيتر. السؤال 5، ajuster la hauteur des lignes de 7 jusqu'à 18 à 18 points. ajuster يعني قاد لا hauteur ديال لي لين من 7 حتى ل 18، من لا لين 7 حتى لين 18 وغنعطيهم 18 بوان. دونك لا لين 7 هو هذا ولا لين 18 هو هذا. دونك غنسيليكسيونيهم دونك من 7 حتى ل 18. غنمشي للفورما وغنمشي ل hauteur de ligne. دونك شحال غنعطيهم في لا hauteur 18 بوان. دونك غديرو لا سيليكسيون فورما hauteur de ligne وهنا غتكتبو 18 وغديرو اوك. هذا السؤال 5. السؤال 6، insérer une colonne avant la colonne A et taper le texte suivant. Num يعني numéro dans la cellule A7 et régler sa largeur à 6 points. Insérer une colonne avant la colonne A et taper le texte suivant. Donc la colonne A هو هذا. دونك غنحطو الكيرسور في لا كولون A هو هذا وغنزيدو ان كولون. بوغ اجوتي ان كولون غنمشي لانسيري وغندير انسيري دي كولون. دونك لا كولون اللي تزاد هو هذا. دونك اون انسيري لا كولون قالك غتكتب في A في A7. A7 فين هي؟ هي هادي، هادي هي A7. اشنو غنكتب فيها؟ نيم يعني نيميرو، نيم. Dans le, et régler sa largeur à 6 points. Et régler sa largeur à 6 points. Donc la largeur اللي غنديرو هنا ديال 6 points. Donc غتحطو الكرسور هنا في لا كولون A وغتمشيو للفورما
وغديروا لارجور دو كولون وغنكتبوا 6 وغديروا اوك. Appliquez le style 40%, accentuation 5 en gras et la taille 16 à l'entête du tableau. L'entête du tableau هو هذا، هذا هو l'entête. دونك هذا هو l'entête ديال الطابلو. اشنو غنديروا ليه؟ غنعطيو ستيل 40% accentuation 5. دونك لي ستيل كاينين هنا هما هادو. غنجيو لهنا وغنديرو نقلبو على لو ستيل 40% accentuation 5 هي هادي. دونك غتكليكيو على هادي 40% accentuation 5. السؤال الاخر غديرو اون غا. دونك غتجيو ها هي غا، هي جي غا. لا طاي 16 غنجيو هنا لا طاي غنديرو 16. دونك لا طاي 16. السؤال 8 appliquer un alignement horizontal et vertical centré. غندير واحد l'alignement horizontal et vertical centré et une orientation de 45 degrés à l'entête du tableau. Donc هاد l'entête غنديرو ليه واحد l'alignement centré horizontalement et verticalement وندير له واحد l'orientation 45 درجة. دونك غنسيليكسيونيو l'entête غنجيو l'alignement فين هو سونتري سونتري. هاهي سونتري سونتري. هذا l'alignement vertical وهذا horizontal غنديرو سونتري سونتري وغنجيو هنا غنديرو 45 درجة. هذا l'orientation غنكليكيو هنا ونديرو نجيو هنا نديرو 45 درجة ونديرو اوك. دونك نديرو 45. دونك هنا لاحظوا ما تيبانوش نديرو غنكبرو غنحاولو نجرو نجيو هنا نجرو شوية باش يبان لينا بهاد لا فاصون. السؤال الآخر tapez le numéro 1 pour l'élève العلوي dans la cellule A8. دونك لا cellule A8 هي هادي غنكتبو رقم 1. كتبنا 1. Incrémenter les autres numéros pour les autres élèves. Incrémenter les autres numéros pour les autres élèves. يعني بلا انكريمونتي يعني انا خاصها تعطيني 2 3 4 سوري سويت. دونك شنو غندير؟ غتسيليكسيونيو هاد لاسيلي وغتجرو لتحت وغتكليكيو على هاد ليكون هنا وغديرو انكريمونتي وغيعطيكم 1 2 3 يكمل لكم الارقام اوتوماتيكمون. السؤال 11 ابليكي لي موديفيكاسيون او دوني دي طابلو سوف لونتيت لا بوليس. دونك قالك من غير الطابلو اشنو غنديرو؟ sauf l'entête du tableau غنديرو police comics sans ms la taille 12 est centrée. دونك غنسيليكسيوني هاد الشي اللي هنا غنعطيه لا طاي شحال 12. دونك غنجي لا طاي غندير 12. police comic sans ms كوميك نقلب عليها ها هي comics sans ms. لا بوليس كومون لا طاي 12 اي سونتري. سونتري هي هادي هي سونتري. غتكليكو هنا باش ديرو سونتري. هذا غنكبرو شويه. قالك ابليكي ان بوردير بور لا طابلو. دونك الطابلو غنسيليكسيوني غندير ليه بوردير. غتسيليكسيوني الطابلو وغديرو ليه ان بوردير. غتجيو لهنا ها هي بوردير هنا غتكليكيو على البوردير. دونك هنا ديرو البوردير. renommer les 3 feuilles par atelier 1, atelier 2 et atelier 3. دونك هنا عندي feuille 1 feuille 2 feuille 3 غنبدل لهم السميه. غنديرو هادي غنسميها atelier 1 هادي 2 وهادي 3. دونك pour renommer une feuille شنو غندير؟ الطريقه الاولى تجيو هنا تكليكيو بالبوطون دغوا ديرو renommer. تكليكيو بالبوطون دغوا ديرو renommer وتكتبوا atelier 1. هادي تي غنغونوميها باش نبدل السمي ديالها. شنو غندير؟ الطريقه الثانيه غتكليكيو هنا وتجيو فورما غونومي. هيا غونومي ان لا فوي وتكتبوا اتولي 2. والطريقه الثالثه تجيو هنا تكليكيو وتعاودوا تكليكيو مره اخرى 2 كليك وتكتبوا اتولي 3. دونك هذه الطريقه بوغ غونومي ان فوي. نمشيو ليكزارسيس الثاني. L'exercice الثاني قالك copier et coller les données de la feuille atelier 1 dans la feuille atelier 2 à partir de A1.
دونك غنسيليكسيوني هاد الطابلو هذا، نسيليكسيوني هادشي اللي عندي هنا كلشي، وغنمشي ندير كوبي، هاهي كوبي، ونمشي لافاي الثانية هنا ونكليكي في A1، هاهي A1 وندير كولي. دونك تنكوبي سميتو. Fractionner horizontalement la feuille de calcul en deux volets distincts à partir de la ligne 15. La ligne 15. دونك نورمالمون خاصو يقول لي لا لين 18. باردون غنحاولو نكوريجيو هنا لان عندي 18 هنا. غنجي لهنا غنكليكي غندير لها 18. دونك فراكسيوني اوريزونتالمون يعني افقيا هاد سميتو من لا لين 18. دونك شنو غندير؟ غنكليكي هنا وغنمشي لافيشاج بوغ فراكسيوني، افيشاج، وكاين عندكم هنا فراكسيوني. دونك بوغ فراكسيوني نعاود. دونك هنا لا لين 18 غتكليكيو هنا في لا لين 18 وغتمشيو لافيشاج وغديرو فراكسيوني. دونك تتقسم على دو بارتي. دونك غنحيد هاد فراكسيوني باش ما تبرصنيش. دونك باش تحيدوها غتمشيو لافيشاج وتكليكيو على فراكسيوني. دونك السؤال الاخر ابليكي لا ميزون فورم سويفون time New Roman en gras taille 12 et la couleur aux données lycée et matière. دونك هنا هادو غنعطيهم هاد غندير ليهم هاد البوليس اون غرا لا تاي 12. دونك غنرجع لاكوي لا تاي 12 غرا بوليس تايم couleur bleu foncé. Donc bleu foncé texte 2. دونك هو هذا. دونك غنشوف شنو عندي هنا 25%. دونك هي هادي. دونك بلو فونسي تكست 2 بلي سومبر. دونك غنسيليكسيوني هنا وغنجي لهنا وغندير السؤال الاخر reproduire la mise en forme de la cellule B3. B3 هي هادي à la cellule G3 G4. دونك هنا ديجا انا صايبتهم غنرجعهم كيما كانوا. effacer مانيش la mise en forme. دونك pour reproduire la mise en forme اشنو غنديرو؟ غتسيليكسيونيو هادو ولا وحده منهم غتوركو على الشطابه ودوزوه على هادي. Appliquer le style 40% accentuation 6 à la plage C7 F7. C7 هي هادي تل F17. دونك هذا ها F17 ها C7. دونك غتسيليكسيونيو هادو اشنو غنديرو ليهم؟ ستيل 40%. دونك غنجي لي ستيل 40% accentuation 6 40%. دونك غنكليكي على هادي. Insérer une colonne avant la colonne moyenne qui porte le nom moyenne du contrôle. Insérer une colonne avant la colonne moyenne. دونك هنا بغينا نزيدو واحد، هذا هو لا كولون موين، غنزيدو قبل منو واحد لا كولون. دونك غتحطو الكرسور هنا في هاد لا كولون موين وغتمشيو لانسيري وغديرو كولون. دونك هو تزاد واحد لا كولون. غنعطيو كوم نو غنسميوه موين دي كونترول. دونك غنجيو نكليكيو هنا وغنكتبو موين دي كونترول دي
contrôle. Moyenne du contrôle. Renvoyer à la ligne automatiquement l'entête du tableau est réglée. L'entête du tableau est réglée. La hauteur de la ligne à 90 points. Donc pour renvoyer à la ligne automatiquement l'entête du tableau, donc on sélectionne les entêtes. Sélectionnez les entêtes. On clique là, renvoyer. Renvoyer à la ligne automatiquement. Régler la hauteur de ligne à 90. La hauteur de ligne. Donc, هاد la ligne هذا بغينا نديرو ليه 90. غنمشيو للفورما hauteur de ligne غنديرو 90. Ok. Insérer une image clip art informatique. Il a redimensionné. Donc, on va insérer une image. Pour insérer une image, on va insérer fin H1. Donc, on va faire insertion. On va faire image clip art. Image clip art. On va faire مثلا informatique. On va dire OK. وتختاروا ليماج اللي بغيتو غنكليكي عليها بحال هكا ونصغرها من هنا نقدر نديبلاسيها نفيرمي هاد الفولي دونك انسيري انيمال نمشيو ليكزرسيس troisième exercice قالك saisir la formule qui calcule la somme des contrôles 1 2 et 3 dans la cellule G7 G7 فين هي هادي هي G7 كليكيو هنا غتشوفوا هنا غتبان لكم بان G7 اشنو غنديرو بغينا نحسبو لا صوم المجموع ديال لي صوم كونترول 1 دونك غتحطوا الكرسور هنا غتجيو سيغما غديروا الصوم ولكن لا سيليكسيون ما خاصش يدخل ليكزامان غتعاودوا لا سيليكسيون غديروا بحال هكا تجروا حتى الكونترول وغديروا اونطري saisir la formule qui calcule la moyenne des contrôles. بغينا نحسبوا هنا la moyenne des contrôles. غتحطوا الكرسور هنا بغينا نحسبوا la moyenne des contrôles. دونك غتحطوا الكرسور هنا وغتمشيو لسيغما غديروا موين وغتسيليكسيونيو لي كونترول وغديروا اونطري. saisir la formule qui calcule la moyenne générale dans la cellule I7 I7 هي هادي بغينا نحسبوا la moyenne générale. la moyenne générale شنو تساوي لا موين دي كونترول مضروب في 40% زائد ليكزامان مضروب في 60%. دونك لا موين جينيرال تساوي موين دي كونترول مضروب في 40% زائد ليكزامان في 60%. دونك غنديرو ايكال دونك غديرو تساوي غتسيليكسيونيو الموين دي كونترول اللي هو هذا غنضربوه في شحال في 40% زائد اش ليكزامان فين هو ليكزامان مضروب في 60% اونطري. دونك حنا حسبنا الموين جينيرال قالك réduire le format du nombre décimaux à deux nombres après la virgule. دونك هاد سميتو غنديرو لهم جوج الارقام ورا الفاصله غنسيليكسيونيو هادو كلشي وغنديرو هنا غنجيو لهنا غنكليكيو على هادي باش نديرو جوج الارقام ورا الفاصله. قالك recopie les formules pour les autres élèves. دونك غنسيليكسيونيو هاد الثلاثه غنسيليكسيونيو هاد لي 3 وغتجرو لتحت بحال هكا ندير لهم سونطري. masquer les colonnes CDEF CDEF pour masquer les colonnes غنسيليكسيونيو بلي 4 C2EF غتسيليكسيونيهم وغتمشيو للفورما تقول لي masquer les colonnes. enregistrer le classeur. donc pour enregistrer le classeur donc تديرو fichier enregistrer sous دونك قالك سجلوه في مي دوكيمون دونك غتكليكيو هنا على دوكيمون تعطيو ان نو وديرو enregistrer. donc pour enregistrer le classeur
سولو نون بولتان. دونك غديرو فيشي اونجيستري سو، غتكتبو هنا بولتان، وهنا تكليكيو على دوكيمون تتبان هنا، تكتبو هنا بولتان وديرو اونجيستري. دونك نتمنىكم انكم فهمتوا هاد لي زاتوليي، ونتلاقاو في درس جديد. الله